Ahmed, نتعداو tout de suite dégustation avec nos 4 chefs jurys. Plat numéro 1. Plusieurs plats, Ahmed, donc les chefs قاعدين يذوقوا. هذه بروشيت تاكلك. انا تمهمشت انا فهمت حتى شيء والله العظيم والله برشا حاجات والكلهم في 50 مينوت ما فهمتش كيفاش دي بروسكيتا نتاع دي دياري هكاك دي كانابي دي بروشيت. لو سول بلا اللي هو نجم نقولوا مخدوم شويه اللي هو المول ما حصر على الفرماج انتهى. مول تحط معاه فرماج الفرماج مسكين. Les chefs نتعداو dégustation plat numéro 2. المويان انا دي كريب فروماج بلون تومات فارسي بالموس دو فروماج حاطط لها فين زيرب دي فريتور واحد فروماج دي بيني دو فروماج بوتيتر الفروماج كونفيتور هو هنا اللي ما مشاش. واضح شيف. كليرينيت بلا نيميرو 3. Il y a deux trois trucs là intéressants في البلا. Donc surtout le fait باش تعمل une tarte في compétition ولا pas mal حتى الهشوش جات باهيه. La seule chose qui dérange في هذا il y avait un ingrédient à utiliser اللي هو الطماطم وكل شيء. فما شويه un non respect للباساج نتاع في الكونكور. En plus في الاخر بكل فما هذه جات يابسه شويه. Mais c'est une bonne idée au niveau visuel. سلطة كيف elle est bien fraîche. اللي قالوا داير شيف وفيق لا تارت لا سالاد فما خدمه يعني فور نحس اللي ميتريز كيلكو تكنيك دو ترافاي كوا. Plat numéro 4. Le dernier plat. Le dernier plat. Dégustation تاع آخر plat Ahmed, plat numéro 4. La compote de pommes au fromage blanc, une combinaison ياسر بنينه. الكومبوت دو بوم بالقرفه دونك صار. بار كونتر البيتنجال الني انا ينرفزني برشا. دونك البيتنجال سي اون لو كوي با فريمون بالكدا. باهي شيف مالك. والله اللي ذقته كل بنين بالحق. Ça c'est très bon. Ça c'est très bon pour faire plusieurs préparations chaud, froid, salé, sucré. Et il a bien réussi le sujet. شيف سليم الدويري. والله انا كي جاو لي بلا تفجعت من شنو؟ تفجعت من الفيزوال اللي يظهر هكا داخل بعضهم معناها هذه كيفاش بريزونتي لوبرجين هذه وكل شيء. مي سينون تو افي داكور افيك شيف مالك كل شيء بنين. بالنسبه للميلفوي دوبرجين
فما يا ان بتي بو لو غور مي اون كويسون راتي نتاع لوبرجين والكورجيت طيحت على الاخر بكل ولات فريمون اون ديري دو شوينغوم. فوالا سليم ديجا قاعد مش تذوق. يفالي كي تبدا كعبه بطاطا بركه اما يقسم على 4 ولا يخليها هكاكا. يافي لا كروفيت دودون دونك سيتي بون. 4 بطاطا. فوالا. احمد هذولي ديليبيراسيون باش تكون صعيبه. اكيد ماهمش سون با اكيد. هذاك علاش باش نخليو شويه وقت للي جوري، وكان يحبوا ياخذوا برشا وقت زاد ما فيها باس، ميساج باش يخموا مليح باش يختاروا شكون اليوم اللي باش يغادر باتل شيف ويقعدوا لنا 15 كانديدا. لقينا برشا حاجات اليوم في الرز. برشا حاجات. لقينا شيء بربي. انا شو ديسو. قولوا انا ما يعجبني شيء. اوكي ميساج اكسبت يا با دو بروبليم، كل واحد يقول شي حب. مي ان مينيموم دو نيفو وقت اللي احنا لنا موجودين في كونكور كيما هذا يا ان مينيموم. جبن امورنا في امورهم ماهمش في جبن جبله. جمله جبل والله العظيم. انا جوري بريفيري ياخذوا جبن يخدموا بيه 3 بتي بلا ولا علاش 3 تاباس ولا يبداو مخدومين مليح كويزيني، مش ناخذ طرف خبز نعملوا بوشماط راه عملوا لنا بوشماط اليوم، عملوا لنا خبز بوشماط. يعني ميم با شويه ايفور نتاع ناخذ شويه زبده نباديجونيه بالزبده ندخلوا للفور ما نعرفش انا. عملوا لنا بوشماط. الفرماج راهو الناس بدها تخدم فيه، تخدم في اللافيناج وتخدم في الشيء وتخدم في الكاليتي وتخدم في بلان. سي ان برودوي نوبل معناها اون اسيت دو فرماج حكايه كامله مش معناها. لا قلت لك فما ديفيرنسا كبيره ما بين تعمل كوجينه اي تو تريت ان برودوي. تو تريت ان برودوي سي اصعب برشا اصعب برشا. دونك لو ريزولتا فما يا يو دي شوز باهيين، فما حاجات متوسطين، فما حاجات اور سوجي. C'était très dur à choisir. Les chefs قاعدوا يخموا في 3 نو، خذاو برشا وقت والاختيار على مرتين وعلى 3 باش في الاخر الفوت هو اللي يحسم شكون اليوم باش يروح في باتل شيف باش يقعدوا لنا 15 كانديدا حاليا. وقت صعيب ياسر، تعرفني هذا الوقت الحساس اللي وقت حساس برشا. وقت هذايا سيرتو الباتل هذايا بالحق معناها الشيف لقاو برشا صعوبه، سيرتو نيفو لقاوه متقارب، ما عدا بلا يمكن نجم نقولوا خير شويه. نستقبلوا لي كانديدا. إكيب الشيف محمد أمين حاضرين للنتيجة. اسكندر، جليلة، أمال وحمدي، كل واحد فيهم تنجم تكون هذه آخر باتل بالنسبة ليه. وبقية المتسابقين في ستانيف روم عايشين معهم نفس ستريس. واحد باش يغادرنا اليوم و3 باش يكملوا وباش يرجعوا في الحلقة القادمة يلعبوا اون ايكيب مع الشيف محمد أمين. اللي باش يخسر اليوم باش ينحي تابليه في البلاتو يغادر برنامج باتل شيف. الغالبة مال هذيك اللعبة. حبيت نقول لك اللي اسكندر باش يطلع ستار ريفر روم وباش يكمل معنا باتل شيف. مبروك اسكندر. شبيك؟ لا اله الا الله. جيجي نجم تطلع ستار ريفر روم. مبروك. جيجي يخاف عليك. جيجي مبروك.
بالله عليك استعملت زوز اوراق مهمين برشا بكيت بهم امال، وامال ما كانتش راضيه على خدمتها 100%، وهذا داخل في قانون اللعبه. امال بالاحسن مشي غادر بطل شيف. ما نجمش نسميها خسارة، مي بالنسبة لي أنا خسارة. حبيت نكون موجود في الفينال، حبيت عندي كيلكو بيرسون هكا حابين نفرحهم، ما كتبش، حطيت في مخي كيف نوصلوا موان هكا نفرحها وكل. افرح امين ان شاء الله. ميرسي عايشك. هو في العادة يعني الكونديدا اللي يخسر يقعد آخر كونديدا في البلاتو، يزيد يحكيو معاه لشيف جوري، لكن أنا نتفاهم بالأحسن. أمال مبروك. ميرسي. تذكر كلمتي في البلاتو؟ نتفكر. قلت لك راهي ماهيش حكاية وقت، حكاية شنو خممت باش تعمل باش تنجم تقنع شيفان بالبلان تاعك. ان شاء الله الحلقة الجاية جو جير مون ستريس وكهو. الشيف جوري بالأحسن خرج الغالب، نجم انت تمشي لستانلي في الروم بعد صحابك. مازال عليك انت ما قالوا حتى شيء. الشيف محمد امين قعدت معاه بريود دو كوتشينغ، لا تبارك الله عليه. يتحطوا في وسط ان ديفي باراي و 50 مينوت والجري واحد سي با ما نلومش في الاخر انا، مي نقول بون المفروض كان يتعامل مع الباتل ياخذ اون كونسيديراسيون لو كوتشينغ اللي عملناه وحكينا ناخذ نعمل لو دوموندي انا، مي نقدم فيه بالكدا ونخدمه بالكدا وما نضيعش وقتي نعمل 7 8 و6 حاجات وقت اللي انا مطلوب مني باش نعمل 3 جو لي بيرفكسيون بالكدا. شتت وقته برشا. خسرنا اليوم ان بون وي وي. قلت كان مشيتش معايا الدنيا نخسر اليوم، كان يعناتها ما عنديش زهرة نخسر اليوم، وذاك اللي صار. ما نكذبش عليك انا ما كنتش متوقعها جملة زاد. هذاك علاش هكا تشوكيت شوية قلقتني، مي خسرت. 15 كونديدا. شيف محمد امين عندك 3 في ليكيب نتاعك، نجموا يقدوا الاخرين 4 نتصور خير هي. خير؟ لا نتصور خير. حكينا فيه الموضوع هذا. قد ما تنقص بيان سور تعدي 40 دقيقة تخدم خير من تعدي 20 ويدخل حد آخر في 20. هذا اللي حبيت نقوله للسادة المشاهدين، توا الشيف محمد امين ولا عنده 3 في ليكيب نتاعو، والكونديدا الاخراني الثالث باش يولي يلعب 20 مينوت ومن بعد يلعب ال 20 مينوت اللي بعدهم يعني 40 مينوت الافين. هوني الحكمة في اختيار شكون يبدا وشكون الثاني وشكون الثالث. بون شونس الناس الكل، ملتقانا الحلقة القادمة من باتل شيف 15 كونديدا في الدوزيام تور. المغرب بروشان. المغرب بروشان. المغامرة مازالت متواصلة مع برنامج باتل شيف، ما تنساوش تتابعونا في الحلقة القادمة باش تتعرفوا على الكيب اللي باش تكون نوميني للمرة الجاية.
جي أعز حاجة عندك كل يوم. ما يكفيش ان عرفنا نخدموا الارض باش تعطينا من كنوزها، ما يكفيش ان كبرنا، لازم نقعدوا ديما محافظين على الاصول. الابيدور هي الاصل. بذرة صدق زرعناها كبرناها ولا نهار عليها بخلنا، جيل ورا جيل مسؤولية ورثناها. بعد 50 سنة بذرة صدق زرعناها، محبة لقيناها. سيكام محبة وغرام. ذهبية فاوحة وكل عطر بخيرها سابقة، في كل وقت ما تلقاها كان هي، خاطر هي الحرة والحلوة والذهبية. زيت الزيتون الشعال بالطبيعة التونسية. أين ذكرى؟ جيت اليوم باش نعيش ليكسبيريونس تاع ديليس. ديليس كي عملوا المعمل هذا في سيدي بوزيد خلقوا برشا مواطن شغل. الناس اللي يخدموا فيه الكل من المنطقة وأكثر من شطرهم عندهم شهادات عليا. حاجة تشرف وتعمل 66 توب. محليها الحياة مع بريزيدان القيصر. بدنا تعيش معانا. ستانلي فيغ ديزاين فيلينغ. ميلا ستونوير ديكوراسيون اي ار دو تابل. OMS طيب كيما ان غران شيف. كيفاش باش تغسل الماعون هذا الكل؟ بهذا جبت لك مخير بخيل سانكونا اللي يقضي على أصعب الدهون. قطرة واحدة من بخيل سانكونا تقضي على أصعب الدهون والبقايا اللاصقة. واو يلمعوا. وهذا من المسحة الأولى. بخيل رقم 1 في تونس. اليوم مع باتام من 25 فيفري ل 2 مارس تمتع بأشواغ فياند كولايف ب 179 دينار و 990 مليم. باتام أعز ما تختار.